حبايبي ابطال تانية ثانوي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. ان شاء الله دلوقتي هنعمل ريكاب على ليسون 2 كله، بعد كده نبدا باسئله المعاصر. استاذنك اعمل ورايا الريكاب، اعمله بطريقتك. اتفقنا ده اسمه مايند ماب، طريقه تفكيرك بالوانك، دنيتك، حركاتك، عشان تبسط على نفسك الدرس، نفهم الدنيا وبعد كده نقعد نحل. يلا يا باشا كده مع بعض واحده واحده نبتدي نعمل مايند ماب لنفسنا. يلا يا باشا. تاني درس ليسون 2 يا مستر كان بيتكلم عن حاجه اسمها ايه؟ ببساطه كان بيتكلم عن حاجه اسمها انرجي. طيب مستر عندنا كم نوع انرجي؟ ببساطه يا باشا عندنا نوعين انرجي هنتكلم عليهم. اول نوع اسمه كايناتيك انرجي، والنوع الثاني اسمه بوتنشال انرجي. تحفه. تعالى كده يا مستر نمسك واحد واحد كده ونفليه. اول واحد يا مستر مين هو الكايناتيك انرجي؟ ده الانرجي اللي بتنتج عنه الحركه، اي حاجه فيها حركه ده عنده كايناتيك انرجي. بجري، عربيه، اي حاجه بتنزل، ووتر فول، الكلام ده كله يبقى انا عندي مين؟ عندي كايناتيك انرجي. طيب اتفقنا يا مستر هنمشيها ازاي؟ هنقول يونت، هنقول دايمنشنال فورميلا، هنقول الكلام ده كله. يلا يا باشا. اول حاجه بس يا مستر ايه القانون؟ قانون الكايناتيك انرجي هاف ام في سكوير. صح ولا ايه؟ طيب معلش يا مستر كده ما تفكرني باليونت. اليونت في الانرجي في المطلق بتبقى ايه؟ جول، اللي هي نيوتن دوت متر، اللي هي كيلو جرام دوت متر سكوير بير سكند سكوير. تحفه. طب يا مستر فكرني الدايمنشنال فورميولا بايه؟ الكيلو جرام الماس، متر سكوير السكوير، اوفر تايم يعني تي بس باور نيجاتيف كام؟ باور نيجاتيف 2. طيب كام؟ ما تقول لي كده بقى يا مستر، قول لي ايه الفاكتورز اللي بتاثر على الكايناتيك انرجي؟ والله يا عمي الكايناتيك انرجي بتتاثر بالماس وتبقى العلاقه دايركت. كل ما الماس بتزيد الكايناتيك انرجي بتزيد. والله برضه يا مستر بتاثر على الفيلوسيتي، بتتاثر بالفيلوسيتي، بس خلي بالك الفيلوسيتي باور كام؟ 2، وبرضه العلاقه دايركت. طب فاكر اللي انا قلت لكم؟ طب افرض فيلوسيتي بس، بتبقى العلاقه هي اللي دايركت سكوير، اللي هو الراجل اللي بيقول يا رب ده. صح ولا ايه؟ يعني هو بالمره لو كايناتيك انرجي مع الفيلوسيتي بس، لا يا مستر تبقى الريليشن هي لمين؟ الريليشن هي السكوير. وصلت؟ طيب ايه كمان؟ افرض بقى يا مستر طلب منك الورك، الشغل. بامانه لو طلب مني الشغل عشان الجسم يتحرك من نقطه لنقطه، هل بشتغل بالنقطه الاولى ولا الثانيه؟ والله يا مستر بنشتغل بدلتا كايناتيك انرجي. ايوه يعني ايه؟ يعني كايناتيك انرجي 2 ماينس كايناتيك انرجي 1. ايوه يعني ايه؟ طب ما يا مستر ما الهاف ماس ممكن ناخدها كومن فاكتور، هيتبقى في فاينل سكوير ماينس في انيشال سكوير. تحفه. وبعد اذنك اوعى مثلا يقول لك الفي فاينل ب 10، الفي انيشال ب 10 والفي فاينل ب 40، تروح انت تستغبى تقول له 40 ماينس 10 ب 30، تروح عامل 30 سكوير. غلط. 40 سكوير ماينس 10 سكوير اقسم بالله غير 30 سكوير. جرب وشوف. مستر خلي بالك لو قال لك بادي ات ريست، يعني ايه يا مستر؟ ده معناه ان الفي انيشال بزيرو او الفي بزيرو في المطلق، او فكك بلاش في انيشال. لو قال لك ستارت موشن فروم ريست يبقى الفي انيشال بزيرو. طب لو قال لي بادي ات ريست في المطلق، جسم ساكت، سبحان الله، يعني الفيلوسيتي بكام؟ زيرو، اذا الكايناتيك انرجي بكام؟ بزيرو. طب افرض بقى يا مستر لقينا الفي فاينل اصغر من الفي انيشال. يا عم واحد بيسوق ده فرامل العربيه هدت شويه، صح؟ يا عم والله شط رصاصه في كيس رمله فالرصاصه هدت شويه. في الحاله دي يا مستر لازم الورك يكون بالايه؟ نيجاتيف. يكون بالايه يا مستر؟ نيجاتيف. اعمل حسابك في دي. صح ولا ايه؟ عشان هو ده اللي بطأها. صح ولا لا؟ جميل. ايه تاني يا مستر؟ قلنا افرض يا مستر الجسم كان ماشي بكونستانت اكسلريشن. حلو. ايه اللي هيحصل؟ ايه علاقه الكايناتيك انرجي مع التايم؟ يلا يا باشا. مش كايناتيك انرجي يا مستر هاف ام في باور 2؟ ويا مستر قلنا ان الاي في على التي، يبقى الفي في التي. صح ولا ايه؟ يبقى الايه في في التي. ده معناه ان الكايناتيك انرجي مع الفي، صح؟ مع واحده واحده بقى. يعني في الحاله دي ممكن اشيل الفي دي احط مكانها، انا اسف، الفي في التي. يعني ممكن نقول هاف ام الفي في تي يعني ايه سكوير في تي سكوير، عشان هي اول سكوير. طب ما مستر لو الاكسلريشن كونستنت والماس كده كده ثابت،
اصبح ان الكايناتيك انرجي ايه علاقته مع التي سكوير؟ دائما ماله دايركت. طيب ايه كمان يا مستر؟ الحته دي فيري امبورتنت ودايما بتيجي. ايه هي؟ الماس تمام مع الكايناتيك انرجي مع الفيلوسيتي. انا اسف، يلا مستر. الماس مع الكايناتيك انرجي دايركت. طب علاقه الماس مع الفيلوسيتي؟ هو انا يا جماعه كل ما يكون جسمي اتقل همشي اسرع ولا ابطا؟ اكيد يا مستر ابطا، صح ولا لا؟ ليه؟ يلا يا باشا، مش كايناتيك انرجي هاف ام في سكوير؟ فلو عايز اعمل علاقه الفي سكوير بالماس هتبقى ايه؟ هتبقى دول بالتايمس يروحوا هناك بالايه؟ يروحوا هناك بالديفايدد. هتطلع الكايناتيك انرجي على هاف ماس ايكوال فيلوسيتي سكوير، صح؟ طب ما الهاف دي تطلع فوق تبقى بكام؟ اوفر يطلع لفوق تطلع ب 2. اصبح يا مستر ان علاقه الفيلوسيتي سكوير مع الماس انفرس، فعلا كل ما الماس بتزيد الفيلوسيتي بتقل. فافرض بقى يا مستر قلنا الفيلوسيتي سكوير مع الماس، ها والله هيطلع انفرس. طب انفرس الانفرس دايركت، يعني لو قلنا فيلوسيتي سكوير مع واحد على الماس، لا ده يا مستر دايركت، صح ولا لا؟ طب بقول لك يا مستر دي مهمه جدا، لو جبنا السلوب كانك جبت مين؟ يلا فيلوسيتي سكوير على واحد على الماس، يعني فيلوسيتي سكوير في الماس، يتبقى كام كايناتيك انرجي؟ 2 كايناتيك انرجي، والحته دي مهمه. وصلت؟ طيب خدنا ايه كمان يا مستر؟ خدنا جزء ان العربيه تدوس على الفرامل، فيري امبورتنت. افرض عربيه اهو كانت ماشيه بسرعه مثلا 10، اهم حاجه الاثنين يكون نفس اليونت، وداس على ايه؟ بريكس، فرامل يا مستر، بايه؟ كونستانت فورس ثابته، والعربيه وقفت بعد المسافه دي. يلا يا باشا، كنت سايق على سرعه 10، دوست على فرامل العربيه وقفت، هتقف على طول؟ لا، بعد شويه، وقفت بعد 1 متر. طب تخيل بقى سرعتي زادت، بقت بكام يا مستر؟ سرعتي يا عم زادت الدبل، يعني بقت بكام برضو؟ بدل يا مستر ما بقت ب 10، سرعتي الجديده بقت ب 20، ودوست فرامل نفس الفرامل الاولانيه. هل بالمنطق هتقف في نفس المسافه؟ لا. طب اكيد يا مستر السرعه دبل، يبقى اكيد الديسبليسمنت دبل، برضو غلط. امال؟ يلا يا مستر، مش في الحاله دي قلنا الورك ايكوال الكايناتيك انرجي، يعني الفورس في الديسبليسمنت ايكوال هاف ام في سكوير. طب ما لو الفورس كونستانت والهاف ماس كونستانت، اصبح ان الديسبليسمنت مع الفيلوسيتي باور كام؟ فيلوسيتي باور 2. يعني هنا يا مستر سرعتي بقت الدبل، يعني في ب 2 باور 2 بكام؟ 4، يبقى الديسبليسمنت كام؟ 4. يعني العربيه المره دي هتقف بعد كام؟ يعني اول مره لو وقفت في متر، ثاني مره هتقف بعد كام متر؟ 4 متر. لو هنا اول مره وقفت بعد 10 متر، ثاني مره 40 متر. مستر بحلها ازاي؟ يلا يا حبيبي خليك رايق. مش الديسبليسمنت مع الفيلوسيتي سكوير؟ يعني لو قلت دي 1 على الدي 2 تبقى ايكوال الديسبليسمنت مع الفيلوسيتي بس باور 2، يبقى في 1 سكوير على في 2 سكوير. شكرا، ده كده الرول. وصل كده يا معلم؟ يبقى ده كل ما يتعلق بمين؟ ده كان كل ما يتعلق بالكايناتيك انرجي. وصل كده؟ طيب الحمد لله. يلا صور كده، ده سمري بسيط بيقول لك ايه هو الكايناتيك انرجي قبل ما نحل. طيب خلصنا ده يا مستر، تعالى نتكلم على البوتنشال انرجي. يلا يا باشا، ايه قانون بقى مستر البوتنشال انرجي؟ اولا البوتنشال انرجي كان ليه كام نوع؟ نوعين، يا اما الاستيك وده ملوش لازمه قوي، يا اما جرافيتيشنال وده اللي انا بشتغل بيه. يعني ايه الاستيك؟ اولا يا مستر البوتنشال انرجي ده الانرجي ستورد، الانرجي المتخزنه. فزي الاستيك، لو شديت الاستيك هو مش حبيبي لو سبته هيضرب فيك، ده معناه ايه؟ ده معناه ان هو كان مخزن طاقه مستني بس يا رب واحد يسيبني عشان كده على طول لقدام، صح؟ القلم ده يا بابا، هو انا كده القلم عشان واقف ما عندوش انرجي؟ لا يا مستر عنده، بالاماره ان انا لو سبت القلم بيقع. يعني ايه يا مستر القلم بيقع؟ ده معناه ان هو كان مخزن طاقه وضع، بعد ما اتساب اتحول لمين؟ اتحول لكايناتيك. طيب مستر بنشتغل بمين؟ للامانه احنا بنشتغل بالتاني اللي هو مين؟ جرافيتيشنال. طيب ايه بقى مستر قانون البوتنشال انرجي؟ فكرني كده ببساطه ام جي اتش.
يلا مستر يبقى قول لي الفاكتورز. ايه الفاكتورز اللي بتاثر عليه؟ فاكتورز يعني قانون، والله الام والجي والاتش. طيب اهو يا مستر، يبقى البوتنشال انرجي مع الام، والله لو الام زاد البوتنشال انرجي هيزيد، صح؟ كل ما تكون الحاجه كتلتها اكتر اكيد مخزنه طاقه اكتر، عشان لو سبتها تقع تكسر الدنيا، منطقي صح؟ طيب علاقه البوتنشال انرجي مع الهايت برضه يا مستر مين؟ والله العظيم برضه دايركت، وكده كده الجرافيتي كونستانت مش بتتاثر، وصلك؟ مش هتتغير يعني، غير طبعا لو غيرت المكان. طيب افرض بقى مستر طلب مني الورك، مش هناك كانت تشينج ان كايناتيك انرجي، هنا تشينج ان بوتنشال انرجي، يعني بوتنشال انرجي 2 ماينس بوتنشال انرجي 1. ايوه يعني ايه؟ يعني مثلا لو ده الجراوند يا مستر وفي جسم على مسافه 1 متر، هرفعه شويه لفوق هيبقى على مسافه 3 متر. هل الشغل اشتغل على ده ولا ده؟ ولا ده ولا ده؟ هو مش الشغل اللي انا بذلته ان انا بس اطلع من هنا لحد هنا؟ يبقى انا الشغل اللي بذلته على كام متر؟ 2 متر بس، صح ولا ايه؟ طيب ما في الحاله دي يلا يا باشا تيجي نجيب مش البوتنشال انرجي ام جي في اتش، طيب ما الام جي يا مستر كومان فاكتور، هيتبقى اتش 2 ماينس اتش مين 1. هنا بقى عادي الماينس ونحل على طول، عشان ما فيش باور كام؟ ما فيش باور 2. يبقى هو ده قانون مين؟ الورك. واعرف دايما يا مستر، افرض قال لك البادي ات جراوند على الارض، والله يا مستر في الجراوند ده يعني الهايت بزيرو، يعني البوتنشال انرجي اكيد بكام؟ اكيد بزيرو، صح ولا ايه؟ طيب ايه كمان يا مستر؟ اعرف دايما ان انا يا جماعه لو ده الدور الارضي وعندي دور اول على مسافه 5 متر، واحد طلع على طول بسلم كده بالطول اهو وقعد في الدور اللي فوق، واحد طلع بسلم كده مايل بزاويه وطلع كده المسافه دي 10 متر، واحد تاني واحد شده بسلبه ورفعه، واحد تالت طلع باسانسير باليفيتور. مستر مش في الاخر كلهم طلعوا نفس الدور؟ يعني في الاخر كلهم لو نفس الشخص يعني او في نفس الحالات في الاخر طلع نفس ال5 متر، يبقى في الحاله دي لو سميت ده 1 وده 2 وده 3 بالامانه بوتنشال انرجي بتاع 1 هو بوتنشال انرجي بتاع 2 هو بامانه بوتنشال انرجي بتاع كام؟ 3. هي نفس الحاجه، ما فرقتش، صح ولا ايه؟ طيب افرض بقى يا مستر قلت لك ارتفاع، ولنفترض يا مستر ده الارض اهو، وعندي عماره وعندي حته تحت الارض، يلا يا باشا ولنفترض البير مثلا اهو، في ايه اهو، يلا يا باشا افرض عندي اوبجكت فوق وعندي اوبجكت تحت، ايه الفرق يا مستر بين الاثنين؟ قال لك بص بقى، الفرق بين الاثنين ان في الجراوند الهايت بزيرو، كل ما تطلع فوق الارض هتلاقي الهايت بالبوزيتيف، كل ما تنزل تحت الارض هتلاقي الهايت بالايه؟ نيجاتيف. ده معناه ايه؟ ده معناه مستر ان فوق الارض البوتنشال انرجي بالايه؟ بالبوزيتيف. يعني ايه بوزيتيف؟ يعني هي مخزنه طاقه ايجابيه، بالاماره لو رميتها من فوق هتقع. اما طول ما هي تحت لا يا مستر هتلاقي البوتنشال انرجي بالنيجاتيف. يعني ايه يا مستر بوتنشال انرجي بالنيجاتيف؟ يعني في الحاله دي انا لو سبتها هي مش تطلع لوحدها، ده انا اللي محتاج اخد يعني ارفعها عشان تطلع. يبقى في الحاله دي انا هي عندها طاقه ولا هي محتاجه اصلا طاقه عشان تطلع لفوق؟ لا يا مستر هي اللي محتاجه طاقه عشان ايه؟ تطلع لفوق. وصل كده؟ يبقى بعد اذنك فرق بين كل الحالات دي. وصل كده؟ كده الحمد لله احنا خلصنا السمري بتاعت الكايناتيك انرجي والبوتنشال انرجي. يلا يا باشا كده خدهم بسرعه سكرين شوت. هو يلا دي الاولانيه ودي مين؟ الثانيه. وبعد اذنك اكتبهم بطريقتك بدماغك بافكارك. وصل كده؟ يلا بقى يا باشا نخش مع بعض على اسئله المعاصر. يلا بقى يا شباب نخش مع بعض. اول سؤال برضو كالعاده يقول لك the dimensional formula for energy. اتفقنا يا مستر الانرجي هو كان الورك، فاكر؟ ما الورك يا مستر كان ام في اللي هو كان فورس في الديسبيسمنت، صح؟ طيب فيا عمي والله الفورس في الديسبيسمنت، طب ما الفورس كان ام ال تي باور نيجاتيف 2 في الديسبيسمنت في ال يبقى ام ال باور 2 تي باور نيجاتيف 2. الكلام ده عملناه كذا مره. اللي بعده قال لك a car of mass 2000 كيلو جرام، ماشي يا عم معايا الام travel with speed 60 كيلومتر بير اور. والله يا عمي انا ما بشتغلش بالكيلومتر بير اور، امال بشتغل بالمتر بير سكند. ازاي بنحول؟ اقول له 60 تايمز 5 على 18، صح ولا ايه؟ يلا يا عمي 60 تايمز 5 على 18 تطلع بكام يا مستر؟ هتطلع يا معلم ب 16.66 او
50 على 3 متر بير سكند. ماشي يا عم. So the kinetic energy equal، يلا يا باشا، kinetic energy equal half mv باور 2، يبقى half الام اللي هو 2000، الفي باور 2 اللي هو 50 على 3، بس يا مستر باور كام؟ باور 2. كالكوليتور يا معلم بتاعك جميل، هيطلع 2.78 تايمز 10 باور 5. فين الاجابه رقم سي. اللي بعده سؤال بيقول لك in the opposite figure 4 block ABCD of different masses. ماشي يا عم. move with constant speed، كلهم ماشيين بنفس الايه؟ نفس السرعه. if the 4 block has same speed the block has highest kinetic energy. يلا يا مستر. والله يا عم الكاينتيك انرجي هاف ام في باور 2. طب هو قال لك نفس السبيد فالفي هنفكس لها، صح؟ تبقى يا مستر الكاينتيك انرجي دايركتلي مع مين؟ دايركتلي مع الماس. يعني اكيد يا مستر اللي عنده اكتر كتله اكيد هو عنده اعلى كاينتيك انرجي، يبقى اكيد الاجابه رقم ايه. تحفه. قال لك if 4 block has same kinetic energy. تحفه السؤال ده. مين في دول عنده الهايست سبيد؟ فاكر يا ريس لما عملنا الاكسبيرمنت كنا قلنا كل ما الحاجه يكون عندها ماس اعلى هتكون عندها فيلوسيتي اقل. اشمعنى؟ مش يا ريس الكاينتيك انرجي ايكوال هاف ام في سكوير، صح؟ طيب يلا يا باشا، هو انا عايز اجيب علاقه الفيلوسيتي بعلاقه الكاينتيك انرجي. يلا يا باشا. تمام، علاقه الفيلوسيتي انا اسف بعلاقه الماس. هودي يا مستر والله الهاف ماس بالتايمز تروح هناك بالديفايدد، هتبقى الفيلوسيتي سكوير ايكوال 2 كاينتيك انرجي على الام. ده معناه ان كل ما الماس بيبقى اكبر الفيلوسيتي تكون اقل، صح ولا لا؟ اكيد. واكيد طبعا بالمنطق كده ان كل ما تكون الكتله حجمها صغير، انا اسف وزنها صغيره كده تعرف تتحرك اسرع. يبقى كده الاجابه رقم مين؟ دي. اللي عنده اقل مين؟ اللي عنده اقل ماس. وصلت؟ يبقى اللي عنده اكبر ماس عنده اعلى كاينتيك، بس اللي عنده اقل ماس عنده اعلى فيلوسيتي. وصلت كده يا باشا؟ اللي بعده قال لك the correct order of car in the opposite figure according to their kinetic energy. طيب يلا يا باشا تعالى كده واحده واحده ونشوف. اولا مستر هو مش كاينتيك انرجي ايكوال هاف ام في سكوير؟ تعالى نحسب كل واحده ونشوف. طب يا مستر ما الهاف في كله فعلى طول ممكن نقول الام في الفي سكوير. طيب اكيد باين وضوح الشمس ان دي 20 ودي 20 ودي 15 من غير ما احسب. هو يا مستر دلوقتي دول اكيد طبعا اللي عنده سرعه اعلى هو الاكتر، صح ولا ايه؟ طيب دلوقتي يا مستر واحد عنده 20 واحد عنده 20 يبقى الاثنين نفس الفيلوسيتي، يبقى خلاص يبقى الكاينتيك انرجي مع اللي عنده اكتر ماس، صح؟ فاكيد في الحاله دي هو اكيد اللي وزنه كبير هو يكسب. فاولا كده اكيد كاينتيك انرجي بتاع ايه، او على طول نقول ايه اكبر واحد اللي هو العربيه النقل الكبيره، صح؟ طيب بعد كده في عربيه بي وعربيه سي. مستر والله الاثنين نفس الوزن، صح؟ يبقى الام كونستانت، يبقى كاينتيك انرجي مع الفي سكوير، يبقى كده عنده السرعه اعلى هو الاكبر، صح ولا ايه؟ يبقى بي ولا سي؟ لا يا مستر يبقى سي اكبر، يبقى ايه اكبر من سي وسي اكبر من بي. والكارثه ان سيادتك مش عارف بق السمكه، دايما الكبير اللي عنده بق السمكه مفتوحه كده، عشان دي الكارثه بتاعتكم. وحتى في ثالثه ثانوي بتطلعوا لي بق السمكه لسه عندها مشاكل، فربنا يستر. بعد اذنك ركز كويس، صح ولا ايه؟ يبقى ايه بعد كده سي بعد كده بي، دي الاجابه رقم مين؟ ايه بعد كده سي بعد كده بي، الاجابه رقم ايه؟ ايه يا مستر؟ عشان المره دي بق السمكه من هنا يا زكي، الناحيه الثانيه في نفس المعنى. تاني اللي مش فاهم جرب يا باشا بارقام هتلاقيها طلعت برضه. انا بس بقول لك ايه، بص الاول انا عشان اشوف اعلى كاينتيك بشوف اعلى سرعه، لقيت دي A وسي زي بعض نفس السرعه، يبقى بص اللي عنده ماس اعلى اكيد النقله عندها ماس اعلى، صح؟ يبقى عندها كاينتيك انرجي اعلى. طيب دلوقتي البي وسي الاثنين عندهم نفس الماس، يبقى بص اللي عنده سرعه اعلى، يبقى اكيد سي بعد كده بي. مش عارف؟ اضرب يا باشا اهو في ام في سكوير في الثلاثه، شوف اعلى رقم يبقى هو ده الكبير، ان شاء الله تلاقي ايه بعد كده سي بعد كده بي. انا بقول لك كل الحلول عشان ايه ما تتعبش نفسك. اللي بعده قال لك رانر اوف ماس 72 كيلو جرام. ماشي، مين ده؟ ام has same kinetic energy as car. قال لك same kinetic energy، ماشي، as car of mass كذا، يبقى مثلا لو نسمي ده M1 هنسمي ده M2. تحفه. that move at speed 9 km per hour. تحفه. عايز السبيد اوف رانر يا باشا ولا تزعل نفسك، في الحاله دي يقول له ايه؟ يلا مستر مش انت بتقول لك same kinetic energy، يبقى kinetic energy 1 equal kinetic energy كام؟ 2. يلا يبقى half m1 v1 سكوير equal half m2 v سكوير 2. يلا مستر الهاف هي الهاف هتطير مع بعض، هتبقى m1 اللي هو كام؟
72 في V1 سكوير او V1 ده اللي انا عايزه، قال لك السبيد اوف رانر اللي هو 1 بالنسبه لنا، يبقى V1 سكوير ايكوال M2 بكام؟ 1200 صح ولا ايه؟ في ال V2 كام؟ 9 بار 2 مغفل. لا يا مستر حبيبي، هو عايز في اجابه الاجابات متر بير سكند. ينفع اشتغل متر بير سكند مع كيلومتر بير اور؟ لا يا بابا، ما هنعمل ايه؟ يا باشا نحولها، نقول له 9 تايمز 5 على 18 اول بار كام؟ اول بار 2. وصل كده يا معلم؟ عندنا طريقتين، طبعا الطريقه الاولى ما تشغلش مخك، شغل الكالكوليتر صح؟ ال 72 دي بالماينس بالتايمز انا اسف، هتروح لك بالديفايدد. طب انا مستر عايز الفي بس، يبقى كل ده تحت الايه؟ الروت. دي طريقه. واحد يقول لي لا يا مستر ايه الطريقه الثانيه؟ شيفت سولف كالكوليتر، قول له 72 تايمز اكس باور 2 ايكوال 1200 تايمز 9 تايمز 5 على 18، وبعد اذنك لو في سكوير اوعى تنسى البراكت، عشان البراكت على ال 9 تايمز 5 على 18 على طول. قشطه كده؟ يلا يا باشا الكالكوليتر هيطلع كام؟ 10.21. هتلاقي الاجابه رقم دي. تحفه. اللي بعده يلا مستر. قال لك ايه؟ قال لك the opposite graph represent relation between square of velocity for each of several body having same kinetic energy and reciprocal of mass. عايز الكاينتيك انرجي بكام؟ يلا مستر. اولا كده فاكر ايه يا بابا اللي بيطلع من السلوب هنا؟ يلا يا حبيبي. مش جت منين؟ اولا هقولها لك، كنا دايما عارفين انها 2 كاينتيك انرجي. جت منين؟ هقول لك. مش كاينتيك انرجي يا مستر هاف ام في سكوير؟ لا يا مستر انا عايز الفيلوسيتي في حته والماس في حته، فالهاف ماس دي بالتايمز هتروح هناك بالديفايدد صح؟ هتبقى كاينتيك انرجي على هاف الماس ايكوال فيلوسيتي سكوير صح ولا ايه؟ طب ما مستر اوفر تطلع لفوق، يبقى الهاف دي هتطلع فوق ب2 صح كده؟ طيب هنا يا مستر بعد كده شو رئيس السلوب اللي فوق على اللي تحت، يبقى في سكوير على 1 على الام صح؟ اوفر تطلع لفوق كانها في سكوير في ام، كاني ضربت دول في بعض، هيتبقى مين؟ 2 كاينتيك انرجي. يا ابن اللذينه، يعني قصدك تقول لي لو جبت الاسلوب يا مستر كاني جبت 2 كاينتيك انرجي؟ شاطر. طيب الاسلوب بايه؟ خد نقطه من الواي على نقطه من الاكس، عشان الجراف ده لو كان كمل كده كان هيكمل من الزيرو صح؟ يبقى 2 على 1 ايكوال 2 كاينتيك انرجي صح؟ تلاقي الكاينتيك انرجي بكام كده يا معلم؟ 1 جول. وصلت؟ موضوع كل الفكره بس ان كنا مستر عارفين ان الاسلوب دايما من الجراف ده كان 2 كاينتيك مين انرجي، مش عارف اهو يا باشا دي الستبس. طبعا الكلام ده كان كله بالتفاصيل في الشرح. اللي بعده the opposite graph تمام في السبيد اند تايم represent motion of body of mass 2 كيلو جرام. so the graph of kinetic energy versus time. طيب واحده واحده كده يا مستر. اولا لو تاخد بالك ان الفيلوسيتي ثابت، يبقى اكيد يا مستر الكاينتيك انرجي ثابته صح؟ مش يا حبيبي الكاينتيك انرجي هاف ام في سكوير صح؟ طب يا مستر اوريدي الماس ثابت، يبقى الكاينتيك انرجي مع الفي سكوير صح؟ يعني يا مستر لو الفي بيزيد الكاينتيك انرجي هيزيد، في بيقل الكاينتيك انرجي هيقل. طب يا مستر هنا في الجراف قال لي الفي ثابت، يبقى كمان يا مستر الكاينتيك انرجي ثابت صح؟ يبقى اي جراف فيه كاينتيك انرجي بيزيد غلط. عارف انت يزيد لو كان العلاقه كده اهو، قال لك فيلوسيتي مع التايم بتزيد صح؟ يبقى كده الكاينتيك انرجي هيزيد، بس مش ده اللي حصل. الفيلوسيتي ثابت عند 2 صح ولا ايه؟ يبقى مستر الكاينتيك انرجي بكام بقى؟ اقول له هاف في الماس اللي هي كام؟ 2 في الفيلوسيتي اللي هي 2 بس باور كام؟ باور 2 صح؟ هتطلع بكام؟ هتطلع 4 جول. يبقى هو مستر المفروض يكون الكاينتيك انرجي ثابت وبكام جول؟ 4 جول. يبقى الاجابه رقم ايه؟ وصلت؟ بص هو رقم ثابت ب 4 جول. وصلت؟ اللي بعده قال لك the opposite graph represent the relation between kinetic energy of body of a mass m and the square of velocity. So the mass of body equal كام؟ طيب يلا مستر هو كده عايز الماس اوف بادي. جميل، تعال نشوف. مستر اول حاجه قلنا في الجرافات بجيب علاقه اللي فوق باللي تحت. والله يا مستر kinetic energy equal half mv square. طيب هنا مستر ايه السلوب؟ اللي فوق على تحت kinetic energy وتحت في في سكوير. لو شلت الكاينتيك انرجي وشلت الفي سكوير هيبقى هاف ماس هاف ام. يعني قصدك تقول لي يا مستر لو جبت السلوب كاني جبت مين؟ هاف ام. طب في الحاله دي يا بابا السلوب ايكوال ايه؟ تان سيتا، يبقى تان 45
ايكوال هاف ام. صح ولا ايه؟ كله معايا؟ تعرف سيادتك تجيب مين؟ تعرف تجيب الام دي بكام؟ وصلت كده يا معلم؟ بس شيفت سولف كالكوليتور. هي 1045 بكام اصلا؟ 1045 هتلاقيها بواحد على روت 2. صح؟ ايه الهبل ده؟ 1045 ب1. ايه التخلف اللي انا بقوله؟ الثانيه ساين 45. يبقى واحد ايكوال هاف ماس. صح، يبقى واحد ايكوال هاف ام. الاثنين دي هتروح هناك بالتايمز، يبقى الام ب 2. يبقى الاجابه بكام؟ 2 كيلو جرام. طبعا ما تشغلش مخك، اشتغل بالكالكوليتر عشان ما تعملش حاجات غبيه زي اللي انا سائلها. يلا يا باشا. ساين 45 هي اللي بواحد على روت 2. سوري. السؤال بيقول لك ايه؟ A car of mass 3 times 10 باور 3 يعني 3000 كيلو جرام معايا الام. was traveling with velocity 60 meter per second معايا الفي. when it hit the tree if the tree didn't move ماشي يا عم ما اتحركتش and the car stop as in the figure والعربيه وقفت. جميل جدا. قال لك the change in kinetic energy. السؤال ده جميل جدا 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 في حاجه ايه بقى؟ بص يا حبيبي، اولا هو قال لك kinetic energy ولا قال لك اللي change in kinetic energy؟ اللي change يعني دلتا kinetic مين؟ دلتا kinetic energy اللي هو kinetic energy 2 minus kinetic energy 1. هو يا حبيبي kinetic energy 2 بكام؟ مش انا يا بابا قال لك الكار didn't move او التري didn't move يبقى كده العربيه وقفت. صح؟ قال لك and the car stop. ده يا حبيبي معناه ان kinetic energy 2 بكام؟ بزيرو. ايوه يا مستر هنحلها عادي. لا يا حبيبي هنا بقى اوعى تنسى حاجه، ان زيرو ماينس حاجه هتطلع الاجابه بالايه؟ نيجاتيف. تاني يا بابا، مش هو عايز التشينج؟ التشينج ان كايناتيك انرجي يعني عايز كايناتيك انرجي التاني ماينس الاولاني. طب حبيبي معنى ان قال لك كار ستوب يعني الفي فاينل بكام يا مستر؟ بزيرو. صح؟ يبقى لازم الاجابه تطلع بالايه؟ نيجاتيف. يبقى سي غلط ودي غلط. انا ليه بقول لك كده؟ بقول لك كده عشان لو الدنيا زنقت معاك خالص تعرف تتصرف. في الحاله دي على الاقل هتشيل البوزيتيف. يبقى يا عم قدامك اجابتين نيجاتيف، يا عم ضبش جيب اي حاجه. فاهم؟ على الاقل نسبتك ان انت تحل صح بقت 50%. واصله لك كده يا قلبي؟ طيب في طريقه تاني. مش احنا حبيبي قلنا اللي تشينج ان كايناتيك انرجي الورك كنا قلنا تشينج ان كايناتيك انرجي اللي هو هاف ام في فاينل سكوير ماينس في انيشال مين؟ سكوير. صح ولا ايه؟ تيجي يا حبيبي نحسب. يلا يا باشا نحسب. الهاف اهي الماس 3 تايمز 10 باور 3 في افتح براكت. الفي فاينل بكام؟ والله العظيم 0 باور 2. اكتبها زي ما هي يا حبيبي ماينس الفي انيشال بكام؟ 16 باور 2. اقفل البراكت واحسب. جرب شوف كده بابا على الكالكوليتور. هاف تايمز 3 تايمز 10 باور 3 في طلع بكام؟ نيجاتيف 3.84 تايمز 10 باور نيجاتيف 5 باور 5 اهي. يا ابن الذين وصل كده. فبعد اذنك افهم كده واحده واحده. قشطه؟ طيب تاني حاجه قال لك ذا ورك دان اون ذا تري وين ذا كار فرونت هيت ذا تري ايكوال. شفت السؤال ده رايق. واحد قال لي الورك ما هو كاينتيك انرجي بس هي مغفل. قال لك اون ذا ايه؟ اون ذا تري الشغل اللي اتعمل على الشجره. مستر مش انت قلت لي التري didn't موف؟ يعني ايه didn't موف؟ يعني ديسبيسمنت بزيرو. يبقى كده الورك اللي اتعمل عليها بكام؟ صفر. بس انا مستر خبطتها، ده انا كان في فورس. حبيبي ما الورك فورس اوف ديسبيسمنت. صح؟ لو دي بزيرو يبقى الورك كلها بكام؟ زيرو. طيب قال لك the magnitude of average force that acted on front of the car causing it inward by 50 سنتيمتر equal كام بقى مستر؟ يلا بابا في الحاله دي هو عايز مين؟ في الحاله دي يا ريس هو عايز الفورس. صح ولا ايه؟ طيب تعالى كده بقى يا باشا نشوف واحده واحده الفورس هنجيبه ازاي. مش انا يا بابا الورك ايكوال فورس اوف ديسبيسمنت؟ صح؟ هو قال لك انا عايز الماجنتيود اوف افريج فورس ذات اكتد اون ذا فرونت اوف ذا كار. تمام؟ قال لك ايه؟ كراشنج ات انورد باي 50 سنتيمتر. يعني ده رأس معناه ايه؟ ده معناه ان دخلتها مسافه جوه 50 سم. خلاص. طب ما مستر انت لو عايز الفورس ممكن اجيبه من قانون الورك. مش حبيبي الورك فورس في ديسبيسمنت؟ طيب الورك يا حبيبي في الحاله دي بكام؟ 3.84 تايمز 10 باور 5 طبعا بالنيجاتيف. صح؟ بس خلي بالك هو هنا المره دي قال لك ماجنتيود اوف افريج فورس يعني كده عايزه بالبوزيتيف. تمام؟ الاف دي اللي سيادتك تقتربها والديسبيسمنت ب 50 بس خلي بالك 50 سم يعني تايمز 10 باور نيجاتيف كام؟ 2. تعرف يا باشا تجيب الاف ولا لا؟ نعرف يا مستر نجيب الاف. يبقى نقول له ايه؟ 3 بوينت اهو
3.84 تايمز 10 باور 5 على 50 تايمز 10 باور نيجاتيف 2 تطلع بكام؟ 796,000 فين يا عمي؟ 7.68 اهي دي الإجابة رقم سي. هي عندي على الكالكوليتور 768 3 زيروهات، ما هي ده بس الفكرة بالإيه؟ بالباور. وصلت؟ يبقى الإجابة إيه؟ الإجابة سي. اللي بعده تعال نكمل. قال لك a body of mass 25 كيلو جرام مع الام had a work of 1800 جول. قال لا الدبليو كمل done on it ماشي causing it to move horizontally مشت horizontally from rest يا ابن الذين for distant d on smooth horizontal plane so the speed of body after covering this distance. طيب سؤال جميل مستر ايه هو اعمل ايه؟ هو عايز السرعه صح؟ طيب حبيبي هو ايه اللي جاب هنا الورك في القصه؟ اصل انا مستر الورك equal change in kinetic energy. يعني ايه change in kinetic energy؟ يعني kinetic energy 2 اهو خليها كده minus kinetic energy 1 صح؟ جميل. طيب خدت بالك ان هو قال لي from rest. يعني ايه يا مستر from rest؟ يعني ال V1 بزيرو، يعني kinetic energy 1 كلها بكام؟ بزيرو. جامد اهو. يعني الورك على طول بالكاينتيك انرجي ونخلص. يعني نقول له 1800 ايكوال هاف ام، الام اللي هي على طول كام؟ 25 كيلو في الفيلوسيتي باور كام؟ فيلوسيتي باور 2. كله معايا شيفت سولف كالكوليتور نعرف نجيب الفيلوسيتي، او دول بالتايمز يروحوا هناك بالايه؟ ديفايدد. طب ده مثلا الفيلوسيتي سكوير اللي يطلع تحت الايه؟ تحت الروت. وصلت؟ طبعا ما تشغلش دماغك، شيفت سولف كالكوليتور تطلع بايه يا معلم؟ تطلع بكام؟ 1800 على هاف تايمز 25 هتطلع ب 12. يبقى يا عم الإجابة كام؟ 12 متر بير سكند. تحفة. اللي بعده سؤال قال لك the figure show a top view of magnitude of direction of four horizontal forces. ماشي يا عم. acting on the body placed on horizontal surface so the change in kinetic energy اللي هيخليه يتحرك displacement 4 متر. طيب السؤال ده جميل جدا. المره دي عايز مين؟ عايز التشينج ان كاينتيك انرجي. يلا يا بابا. مش والله العظيم الورك يا مستر هو التشينج ان كاينتيك انرجي. طب ايه يا مستر خلاك تفكر في الورك؟ طب بذمتك يا اخي هل انت معاك سرعه ولا معاك فورسات؟ فورسز صح. بس عارف انت لو معاك السرعه فكر فيها في ام في سكوير. طب انا مش معايا السرعه، معايا الفورس. طب ما الورك هو اف في ديستنت صح؟ حد عنده مشكله؟ هو ايكوال مين؟ هو ايكوال التشينج ان كاينتيك انرجي اللي سيادتك مين؟ طالبها. طيب الفورس هعمل ايه؟ يلا يا مستر. واحد اتشد من اليمين والشمال وفوق وتحت. كده كده فوق ب 2 وتحت 2 كنسلوا بعض. وفوق يمين 7 وشمال 1 يبقى المحصله فين؟ هنا ب 6 صح ولا ايه؟ جميل. 7 ماينس 1 ب 6 يبقى له 6 تايمز الديسبيسمنت اللي هو 4 ايكوال تشينج ان كاينتيك انرجي اللي سيادتك طالبها اللي هي تطلع بكام؟ 24 جول. سؤال جميل. اللي بعده kinetic energy of body is 4 جول. ماشي. if speed gets double تحفه. kinetic energy هيحصل لها ايه؟ جميل. يلا يا مستر. اولا قال لك الكاينتيك انرجي 4 جول، يا عم هنسمي دي كاينتيك انرجي 1. هحلها لك بكذا طريقه باي ذا واي. قال لك اتس سبيد جيت دبل، يعني في الجديده مرتين في القديمه. ايه اللي هيحصل للكاينتيك انرجي الجديده؟ مش هو ده بابا قايله؟ طيب عندك كذا طريقه. ممكن نقول كاينتيك انرجي 2 على كاينتيك انرجي 1 ايكو. ده الواحد بيمشي جنب الحيطه حرفيا، فاهم؟ اللي هو هاف ام 2 في 2 سكوير على هاف ام 1 في 1 سكوير. ده اللي هو ايه؟ جميل. ده اللي بيمشي جنب الحيطه. يلا يا باشا نعوض. كاينتيك انرجي 1 ب 4، كاينتيك انرجي 2 دي اللي سيادتك طالبها. دايما انا بحب ابتدي باللي هو طالبه في الاول بحطه فوق عشان حتى يبقى ابسط لو انا بشتغل بالماس. وبعد كده مستر الهاف هتطير مع الهاف. هنا حد جاب سيره الماس؟ لا، يبقى الماس هيطير مع الماس. طيب وقال لك ايه؟ قال لك السبيد جيتس دبل. مين يا جماعه السبيد اللي دبل؟ اكيد الجديده. يبقى شيل في 2 احط 2 باور كام؟ 2 واشطب في 1 صح ولا ايه؟ بس يا معلم كله معايا شيفت سولف كالكوليتور. 2 باور 2 4 تايمز 4 ب 16 تطلع عامل اجابه رقم ايه. دي طريقه. واحد تاني يقول لي بقول لك ايه؟ انت ايه كل الهبد اللي انت قاعد بتعمله ده؟ مش مستر الكاينتيك انرجي مع الماس ومع الفي سكوير؟
حد هنا جاب سيره الماس؟ لا، يبقى غرف داهيه. والام والهاف غرف داهيه. هيتبقى ان الكايناتيك انرجي مع الفيلوسيتي باور كام؟ فيلوسيتي باور 2. صح؟ طب يا مستر هنا الفيلوسيتي ماله دبل، يبقى 2 باور كام؟ 2 باور 2. يبقى الكايناتيك انرجي الجديده 2 باور 2 4 4 كايناتيك انرجي القديم. شكرا. طب ما يا عم الكايناتيك انرجي القديمه 4، يبقى 4 تايمز كام؟ 4 تطلع بكام؟ 16. شكرا، خدنا الدرجه، روحنا. فاهم دي يا معلم؟ يعني عندك ايه؟ عندك كذا طريقه، عيش باللي انت عايزه. وصلت كده يا باشا؟ طيب اللي بعده. The opposite figure represent a car of mass m. ماشي يا عم. Moving with velocity تحفة. And a motorcycle of mass quarter m. Moving with velocity 2v. عايز الريشيو between مين؟ kinetic energy of car على kinetic energy of motorcycle. يلا يا مستر. هنحط الهاف؟ لا فاكس هتطير مع بعض. لا يا عم انا بخاف، حطها يا عم. هو هاف في العربية اسمها ايه؟ ام في الفلوس اسمها في، يبقى هي بارتو. شكرا. الموتورسايكل الكايناتيك انرجي هاف اهي، مع اني مش لازم، بس يلا عشان ما تخافش. هنا ام اوفر 4 يعني كوارتر ام اهو. في الفيلوسيتي بكام؟ 2، يبقى 2 في اول باور 2. اوعى تنسى دي. الاثنين الباور 2 على 2 على الفي. يلا مستر تعالى نشطب. الهاف طارت مع الهاف، جدع. والماس طار مع الماس، جدع. والفيلوسيتي سكوير ما تنساش ال 2 دي، الباور 2 هيتقسم على هنا وهنا كانها 4 في سكوير. فاهم قصدي؟ مع 2 باور 2 4 وفي باور 2 في باور 2، الفي باور 2 هتطير مع الفي باور 2. واصله لك؟ طيب في الاخر مثلا هيتبقى ايه؟ هيتبقى 1 على كوارتر تايمز 4. طب ما ده يطير ده، يتبقى كل 1 اوفر كام؟ 1 اوفر 1. مش لازم تقعد تحرق كل ده. واصله لك؟ واحد بقى على طول منجز جميل يقول لي بقول لك ايه؟ بس كل الهبل ده انا مش هقعد الخبط نفسي بحاجات كده. مش هو بابا الماس بام يعني اعتبره ب1، مش الفي بفي اعتبرها ب1، مش هنا بماس ام على ال4 اعتبرها ب1 اوفر 4، مش هنا الفي ب2 في اعتبرها ب2. صح؟ وعلى طول يقول لي بقول لك ايه؟ الهاف هتطير مع الهاف، هيتبقى الماس اللي هو ب1 والفلوس سكوير اللي هو 1 بار 2. قشطه؟ طيب اللي تحت الماس بكام؟ كوارتر. والسرعه بكام؟ 2 باور كام؟ 2 باور 2. احسب دي يا باشا على الكالكوليتور هتلاقيها ب1. شكرا خلصنا. فاهم؟ في نوعين من الناس، النوع اللي جريء ومتعود على الارقام هو اللي بيعمل اللي انا بقوله ده. النوع التاني بيقعد يكتب حاجه حاجه بيقعد يشطب. الاثنين صح، الاثنين هياخدوا الدرجه، بس مين هينجزك اكتر؟ ان انت تبقى يعني ما تخافش. خلاص قال لك ده ام يبقى ب1، قال لك 5 ام يبقى ب5 وهكذا. فاهم؟ ما كده كده الام هتطير مع الام والكلام ده كله. واصله لك؟ اللي بعده. يلا يا باشا. قال لك ايه؟ تو اوبجكت صح are moving. حلو. if mass of first double that of second. mass of first يعني m1 is يعني equal double that of second يعني 2 m مين؟ m2. تحفه. and the speed of first is half that of second. يبقى v1 half v2. طيب هو عايز مين؟ kinetic energy of first نقط kinetic energy of second. يعني هو عايز kinetic energy 1 على kinetic energy 2. طب افرض قال لك kinetic energy of second is نقط of first، يبقى عايز kinetic energy 2 على kinetic energy 1. يلا باشا يلا بينا. يلا الاول حاجه اللي بيمشي جنب الحيطه ده half m1 v1 سكوير على half m2 v2 سكوير. ده اللي هو ماشي جنب الحيطه. يلا مستر تعالى نعوض. اقسم بالله اي كونستانت الريشيو فيه بيتشطب، بس انا كل مره بعملها لك عشان سيادتك ما تضايقش. طيب مستر اعوض بام 1 اللي ب2 ولا ام 2 اللي ب2؟ حبيبي ما اقول لك ماس اوف فيرست دبل ذات اوف سكند، ام 1 هي اللي ب2، يبقى نشيل ام 1 ونحط 2 ونشطب ام 2. حد يقول لا يا مستر شطبت ليه ام 2؟ يلا يا حبيبي نرجع تاني واحده واحده واحنا اطفال. مش ام 1 دي يا بابا 2 ام 2 اهو، شلت ام 1 حطيت مكانها 2 ام 2 زي ما انا كاتب فوق، فسبحان الله شطبت ام 2 مع ام 2 يا ابن اللذينه. فعلى طول بقى انجز نفسك، لو قال لك ام 1 دبل يبقى تشيل ام 1 تحط مكانها 2 وتشطب اي امات ثانيه. ما خلاص خلصنا اللعبه. طيب وقال لك السبيد اوف فيرست هاف ذات اوف سكند، يعني اشطب ايه؟ يلا اللي فهم بقى نشطب في 1 نحط هاف بس باور كام؟ باور 2 ونشطب اي فيهات ثانيه. شوف بس هو على فكره ممكن في السؤال ده كان يقول لك سبيد اوف سكند هاف ذات اوف فيرست،
في الحاله دي كنت هتعوض بمين اللي بهاف؟ بالفي 2 اللي هو السكند. تمام. وبرده في الفي بنحط باور 2. قشطه كده يا معلم. كالكوليتور يا باشا احسب، هتلاقي كام في الاخر؟ هتلاقي 2 تايمز هاف باور 2. قشطه كده. هتطلع من الاجابه بكام؟ هتطلع الاجابه بهاف. يبقى يحصل له ايه يا معلم؟ يبقى لا سوري، الاجابه رقم ايه. وصلت كده؟ واحده واحده وبنحل وان شاء الله كل حاجه تبقى كويسه. ايه اللي بعده؟ ان اوتوماتيك ماشين جان فايرز. السؤال ده رخم. واحده واحده كده. قال لك عندي اوتوماتيك ماشين جان فايرز 600 باليت بير مينيت. يعني باليت اللي هي الرصاصه يعني. فعندي يا جماعه جان مسدس ماشي، الاوتوماتيك ده اللي هو تك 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 ورا بعض ده زي الرشاش يعني، بيطلع 600 باليت بير مينيت ماشي في الدقيقه الواحده. if mass of one bullet is 8 جرام ماشي، الرصاصه الواحده 8 جرام and its speed firing 700 متر per second. معايا الفي تحفه. عايز التوتال كايناتيك انرجي فور ذا فايرد باليت بير سكند. بير مين؟ بير سكند. يعني عايز مين يا مستر؟ عايز الكايناتيك انرجي على التايم. طيب هو يا مستر قانون الكايناتيك انرجي هاف ام في سكوير، بس هو عايز دي. قال لك لا ده عايز اوفر مين؟ اوفر تايم. طب اعمل ايه؟ طب بقول لك يا مستر، ما ايه رايك احنا نشوف كام دقيقه في الثانيه او كام باليت في الثانيه؟ تطلع كام؟ والله يا عمي عشان نجيبها مش هو 600 باليت بير مينيت؟ بوليت بير مينيت صح؟ يبقى يا مستر والله كام بوليت بير سكند؟ يبقى له 600 على 60. ده طاير ده تطلع الاجابه بكام؟ 10. قشطه. ما عشان هو في الاخر عايز ايه؟ قال لك بير سكند، يعني عايز في ال1 سكند، يعني لازم تحت التايم ده يبقى ب1. طب خلاص عينيا. ماشي يا باشا. في الحاله دي هل الماس، هل في الثانيه الواحده بيكون رصاصه واحده اللي هي وزنها 8؟ لا يا مستر، بيكون كام؟ 8 في 10. صح ولا ايه؟ يبقى اولا كده الام على التايم تطلع بكام بقى؟ كام رصاصه في الثانيه؟ اولا هي 8 في 10 رصاصات في الواحد ايه؟ في الواحد سكند. وصل كده يعني 80. وصل كده يا باشا؟ ده كل الفكره. بس خلاص يا مستر. فبعد كده نعمل ايه؟ والله هقول له هاف تايمز 80 في الفيلوسيتي سكوير اللي هي كام يا معلم؟ اللي هي 700 باور كام؟ باور 2. 700 باور كام يا معلم؟ باور 2. هتطلع الاجابه بكام؟ هتطلع الاجابه، بس ايه الهبل ده؟ كده عملت حاجه غبيه جدا. ايه هي يا معلم؟ ان انا ما حاولتش الجرام. انت لسه واخد بالي منها؟ بكل اللي انا عملته ده غلط. امال اعمل ايه يا مستر؟ هقول له 8 في 10 تايمز 10 باور نيجاتيف 3 في السرعه اللي هي 700 باور كام؟ باور 2. تطلع بكام؟ في 8 تايمز 10 تايمز 10 باور نيجاتيف 3 في 700 باور كام؟ باور 2. هتطلع بكام يا مستر؟ 19600 اللي هي 1.96 تايمز 10 باور 3. يبقى زي الفل. تحفه. اللي بعده ابوليت اوف ماس. ده سؤال غيره. اللي بعده قال لك ايه بقى؟ ابوليت اوف ماس 10 جرام. مين ده؟ ام. بس خلي بالك تايمز 10 باور نيجاتيف كام؟ 3. was fired with speed 600 متر بير سكند. ده انت كرييتيف. ماشي يا عم. toward a rubber barrier. يعني ايه يا مستر بارير؟ بارير يعني حاجز. بارير يعني ايه؟ يعني حاجز. ماشي. يعني كان في كده حاجز معمول من الرابر. الرابر ده اللي هو الكاوتش، وفي رصاصه اتشاطت عليها. جميل. وفي سكنس 8 سم. ماشي يا عم. عرضه 8 سم. تحفه. if the bullet penetrated the barrier. ايه ده؟ ده الرصاصه عدت من مين؟ من الحاجز and emerged from it with speed. ثانيه بقى يا ابن الذين، ده اكيد هنا معايا V1 اللي هو 600، واكيد بطئت شويه V2 بقت كام؟ 400. قال لي 400 متر بير سكند. حلو السؤال ده. هو عايز مين بقى؟ قال لك the work done by the resistance of rubber. تمام. on the bullet equal. طيب السؤال ده جميل. طيب بعد اذن سيادتك بس محتاج تعرف حاجه. ايه؟ فاكر السؤال اللي هو لما خبطنا الشجره دي؟ لو سمحت دايما اعرف لو حصل ريزيستنس او لو حصل ان في حاجه وقفتك
او لو حصل ان وات ايفر اللي حصل في الحاله دي، دايما لما يطلب منك الورك اعرف ان لازم الاجابه تكون بالنيجاتيف. اشمعنى؟ طيب اولا، هل انا هنا يا مستر معايا الفورس مثلا عشان تعرف تجيب الورك؟ لا، هتضطر في الحاله دي عشان تجيب الورك هتقول له تشينج ان كايناتيك انرجي، عشان انت معاك المعلومات بتاعت الماس والفيلوسيتي، صح ولا ايه؟ طب بذمتك يا اخي، هو انت سرعتك زادت فالكايناتيك انرجي بقت بالبوزيتيف، ولا سرعتك قلت؟ اكيد يا مستر سرعتي قلت. او مثلا في سؤال زي الشجره، ان واحد لما خبط في الشجره هو وقف فبرضه سرعته قلت. يبقى في الحاله دي دايما كايناتيك انرجي 2 طالما اصغر من انا اسف فيلوسيتي 2 اصغر من 1، اعرف دايما الاجابه تبقى بالايه؟ نيجاتيف. يعني انا من غير ما افكر A وسي غلط. تاني انا كده ببسط على نفس الاجابه. طب مستر يلا نحسب، مش الدلتا كايناتيك انرجي نقول له هاف المثل هو كام؟ 10 بس تايمز 10 باور نيجاتيف 3 في الفيلوسيتي، خلي بالك بقى، افتح براكت قول له 400 باور 2 ماينس 600 باور 2. ليه يا مستر؟ عشان هو 2 ماينس 1. احسب كده بقى يا باشا على الكالكوليتور وشوف تطلع بكام يا مستر؟ هتطلع بنيجاتيف 1000 اهي، هي طلعت لوحدها. حلو كده؟ حلو. قال لك the average force of resistance of the rubber to the bullet equal. عايز الفورس. يلا، مش انت خلاص يا مستر جبنا الورك اللي هي الدلتا كايناتيك انرجي اللي هي خلاص كانت نيجاتيف 1000، ما دي ايكوال اف في مين؟ اف في دي، صح ولا ايه؟ طيب يلا يا مستر، هو كده كده طالما الورك بالنيجاتيف يبقى كده الاف بالنيجاتيف. ليه يا مستر؟ عشان المره دي هو هنا مش انا اللي عملت شغل، فاهم قصدي؟ ده في الحاله دي هي بقت بالنيجاتيف، ده هي يعني مش هي اللي حركت الحاجه، ده هي اللي منعت الحاجه انها تتحرك. واصله لك؟ طيب يبقى في الحاله دي يا مستر هنعوض الدي بكام؟ 8 سم، يعني تايمز 10 باور نيجاتيف 2. كله معايا؟ تعرف تجيب مين؟ تعرف تجيب الفورس. هتلاقي بكام على الكالكوليتور؟ نيجاتيف 12500 نيوتن. وصلت كده؟ تاني خليك رايق، هو دلوقتي ايه اللي حصل؟ هل انت اللي حركت الحاجه ولا انت منعت الحاجه انها تتحرك؟ ده انا اللي منعت، فاكيد سبحان الله لازم الورك يطلع، الفورس يطلع بالايه؟ بالنيجاتيف. وطبعا ممكن يطلب منك الماجنتيود بس في الحاله دي طلع الاجابه بالبوزيتيف. اللي بعده ده كده دخل على البوتنشال انرجي. ذا ستورد انرجي اهو ستورد ان كومبريسد سبرينج. ده مثلا كان اسمه ايه؟ الاستيك بوتنشال انرجي. يبقى كده الاجابه رقم مين؟ بي. اللي بعده ان اثليت اوف ويت 700 نيوتن. مين ده مستر؟ الويت اللي هو الام جي. ماشي. has climbed a mountain to height 200 متر. مين ده؟ الاتش الارتفاع. above the ground surface so the minimum work done by athlete against gravity to reach the height. لا مستر، اقل ورك الراجل ده عمله against the gravity. يعني ايه؟ طب ليه يا مستر قال لي اقل؟ عشان ممكن واحد يبذل ورك اكتر من الجاذبيه، صح ولا ايه؟ وينط او يعمل حاجه. لا هو بيقول لك يا دوبك، يعني من الاخر الورك اللي اتعمل بالظبط هو كام؟ خلاص يا مستر عيني، والله الورك في الحاله دي هو ايه؟ هو البوتنشال انرجي، صح ولا ايه؟ طيب يبقى في الحاله دي ام جي اتش او الويت في الاتش اللي هو 700 في 200. طبعا هتطلع ال7 في 2 ب 14 واربع زيروات جنب بعض، صح ولا ايه؟ يبقى 14 تايمز 10 باور 4. ماشي يا مستر. اللي بعده قال لك ذا اوبوزيت فيجر شو ا تيبل اوف هايت كذا. مين ده؟ اتش. on which book of mass كذا. مين ده؟ ام is placed so potential energy of book. يلا يا مستر، والله في الحاله دي البوتنشال انرجي ام في جي في الاتش. قانون الام ب 2، الجي ب 9.8، الاتش بكام يا ريس؟ ب 0.5، صح ولا ايه؟ بقول لك ايه، التو طاير النص هيبقى 9.8. محتاج من غير كالكوليتور ايه؟ طبعا ما تشغلش مخك في الماس، شغال بالكالكوليتور. انا بس بقول لك عشان في كده حاجات انا متعود عليها كارقام، بس عادي جدا والله. ساعات مع الضغط ومع الحل الكتير والدنيا دي بتتلخبط وبتتلخبط في حاجات هبله، فاوعى تعمل كده في الامتحان تضيع منك درجات بعد اذنك. مفيش حد كبير على العلم في المطلق يا باشا، اعمل واحده واحده، احنا كلنا بنزق الدنيا على الله يعني. فبعد اذنك ما تشوفش نفسك. ايه اللي بعده؟ بيقول لك ابادي اوف بوتنشال انرجي كذا. مين ده مستر؟ بوتنشال انرجي هات هايت كذا. مين ده؟ الاتش. above the ground surface so the mass of body equal. طب يا مستر ايه الماس اوف بادي؟ اعمل ايه؟ قال لك البادي اوف بوتنشال انرجي ومعاه الهايت، عايز الماس. طب ايه الهبل ده؟ مستر بوتنشال انرجي
ام جي في الاتش. بوتنشال انرجي 980. الماس اللي سيادتك عايزه. الجرافيتي هو قال لي 9.8. الاتش هو قال لي 5. كله معايا ولا مش كله معايا؟ طبعا ده يروح هناك، هتطلع بما ان 105 تطلع بال20 صح؟ ليه؟ طبعا نشغل الكالكوليتور، ما حدش شغل دماغه يا ابن الذين، هتطلع ب20 فعلا. فاجر يلا كمل. قال لك the opposite figure show an athlete lifting a load of 100 كيلو جرام. معايا الام. So the work done by athlete to raise the mass from ground، يعني مثلا from ground الهايت بزيرو فالبوتنشال انرجي بزيرو. at height كذا، يبقى ده يا جماعه هنا ال H1 كان بزيرو، ال H2 طبعا بكذا. ليه يا مستر قلت H1 و H2؟ عشان قال لي الورك دان. طب ما الورك دان تشينج ان بوتنشال انرجي صح؟ لو بوتنشال انرجي 2 ماينس بوتنشال انرجي 1. طب ما يا مستر كده كده 1 فروم ذا جراوند بزيرو، يبقى الورك هو البوتنشال انرجي من الاخر يعني، اللي هو ايكوال كام؟ ام جي في الاتش. ايوه يا مستر اللي هو بكام؟ الام اللي هو ب100، الجاذبيه اللي هو ب10، والارتفاع ب2، تطلع 2000. تطلع 2000 جول. تحفه. اللي بعده قال لك a man went to his apartment، في راجل راح لشقته twice. تمام ماشي. قال لك once by climbing the stairs and another time by using elevator. ماشي يا عم. في واحد راح لشقته مرتين، مرة طلع على السلالم عشان يطلع شقته، ومرة تاني يعني مشي بالاتجاه ده كده وطلع فوق. ماشي. and another time by elevator، تاني مرة رايح بشركة الأسانسير طلع بيه برضه نزل هنا. طيب حلو جدا. which of the following statement is correct؟ جامد. زمان gained more potential energy by using stairs. مغفل. يقول لي بس يبقى اكيد خدها بالاسانسير. يا مغفل في الاخر يا مستر، مش هو طلع نفس البيت يعني نفس الارتفاع ونفس الراجل يعني نفس الماس؟ الحمد لله احنا في نفس الجاذبيه بنفس الجي، ويا مستر طلع نفس الدور يعني نفس الاتش، يبقى اكيد الاثنين مالهم؟ اكيد الاثنين سيم، يبقى والله سيم بوتنشال انرجي. عارف امتى تقول مختلفين؟ واحد ده طلع الدور الثاني واحد طلع الدور الاول، اقول لك ماشي، بس غير كده لا طبعا يا مستر سيم. قشطه. يبقى زمان جين مور والله مش مور. طب نو بوتنشال؟ لا اكيد طبعا طلع يبقى في بوتنشال. ولا سيم بوتنشال؟ اكيد هي دي الاجابه الايه الصح. اللي بعده the opposite graph represent relation between potential energy of body and its height h above the ground. The mass of this body equal. يلا مستر. طيب في الحاله دي علاقه البوتنشال انرجي بالهايت نكتب القانون potential energy mgh. تاني حاجه نجيب السلوب، القيمه اللي فوق على القيمه اللي تحت اللي هي على الاكس، بوتنشال انرجي على الاتش، يبقى مين؟ ام جي. يعني يا مستر لو جبت الاسلوب كانك جبت الام جي جدع. طب هتجيب الاسلوب ازاي؟ الحمد لله بادئ من الزيرو، اختار نقطه من الواي على نقطه من الاكس، يبقى 16 على كام؟ 16 على 2 ايكوال 8. دي ايكوال الام اللي انا عايزها والجي اللي هو ب 9.8. تروح هناك بالديفايدد تعرف تجيب الام. شكرا. اكيد طبعا استحاله تكون رقم اكبر من 1 يعني اكيد عشان دي 8 على 9.8. طب تطلع بكام بقى مستر؟ كالكوليتور 0.82. يا ابن الذين الاجابه صح. واكيد طبعا مش 78.4 عشان ده برضه رقم اكبر من 1. اخر سؤال ويبقى كده خلصنا ليسون 2. بيقول لك ايه بقى يا معلم؟ 2 boxes AB of weight 14 نيوتن and 16 نيوتن. ماشي. يبقى ده ويت A وده ويت B، يعني ام جي وام جي بي. بوكس A placed on the ground surface. ماشي. while box B placed at height 2 متر above the ground. ماشي. So the height at which box A should be lifted to have same potential energy. يلا مستر. ولا في الحالة دي شو عايز يعمل potential energy 1 equal potential energy 2؟ يبقى ام جي اتش بتوع 1 لازم تكون equal ام جي اتش بتوع كام؟ 2. يلا. اولا يا مستر الجاذبية واحدة. قشطة يا باشا. الجرافيتي مع مين؟ الجرافيتي. طيب بقول لك ايه الهبل ده؟ طب ما انت كمان مش لازم تعمل ام جي، انت ممكن على طول تقول مين؟ الويت 1 اتش 1 ايكوال ويت 2 اتش 2. صح ولا غلط؟ ويت 1 يا مستر على طول ب 40، اتش 1 ده اللي انا محتاجه، ويت 2 ب 60، واتش اللي هو طلعه بكام؟ 2 متر. بس كده. يبقى 120
ايكوال 40 في اتش 1، ال 40 تروح هناك بالديفايدد هتطلع اتش 1 بكام؟ والله ده مستر اكيد هيطلع مسافه 3 متر. فعلا عشان 3 في 40 اكيد ايكوال كام؟ 60 في مين؟ 60 في 2 يبقى الاجابه 3 متر. بجيب ازاي السؤال من اللي هو قايله، قال لك والله الاثنين سيم بوتنشال انرجي، هي دي اللي خلت نبتدي السؤال. وصل كده الحمد لله حلينا كل الاسئله بتاعت المعاصر بتاعت ليسون 2. تمام، ربنا معاكم ان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجاي نخش في ليسون 3 لو اوف كونزرفيشن اوف انرجي.